السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تعيدوا بالصحه. اليوم غادي نديروا la recette تاع les cigares، يجوا بزاف شابين والديكور تاعهم شباب بزاف. غادي نديروهم بال goût تاع سنيكرز. غادي نديروا 250 غرام زبده. هنا خدمت ب Label، Label تاني راهي شابه، كاين اللي يقولوا فيها الماء. وغادي نزيد عليها 125 غرام سكر، وتقدروا تخدموا ب Sol ولا زبدة ستار. نزيدوا عليها le goût تاع السنيكرز و la vanille، ونطلعوا غاية هذيك حتى تولي كريمه. هذا السر تاع العجينة ولا تاع صابلي ولا اي عجينه، الا تطلعي حتى يولي كريمه. طلعي بال batteur، خدموا البنات بال batteur، واللي ما عندهاش batteur خدمي بيديك حتى يذوب كاع السكر تولي كريمه. غادي نزيدو عليها وحده صفار وبيضه كاملة ونزيدو نطلعو ونلم بالفرينه. هذه هي العجينة تاع les cigares، ما فيها حتى اضافات. كون تزيدي لها الفرفاره غادي تخسر. حتى في les sablés الفرفاره ما نكتروش، نديرو غير شوية باش يقعد لكم الشكل كيما هو. حتى في les cigares ما نديروش كاع خميره الكاطو، كاع ما نستعملوهاش، نلمو حتى نتحصلوا على عجينه طرية. يليق ما تكونش تلصق وما ديروهاش يابسة بزاف. نخلوها تريح ونحلها بالحلال ونطبع بالطابع carré، ولا ما طبعتوش بال carré تقدروا تقطعوا بالقطاعه. اللي ما بغاتش تطبع بالطابع carré قطعي بهذيك القطاعه باش كل وحده وكي تبغي تخدم. هنا نعاودوا نرقوها شوية كما راكم تشوفوا، ونجيب les moules تاع السيجار ونبدا نلوي عليهم. هو الخدمة تاعه شوية تشد الوقت، و 250 تقطع لكم واحد 40 حبه. الخدمة تاعه شوية تشد الوقت. نلوي كاع الحبة تاعي ونقطع هذيك الزيادة بالقطاعه، وتنجموا ما تستعملوش كاع الطابع في البديه، غير بالقطاعه وتقطعوا وتلووا، واللي بغات تستعمل الطابع تستعمل. ولو غاية نبلع غاية les cigares تاوعي باش ما ينتحلوش، ونقلع الزيادة منا ومنا. و toujours كي تبلعوا السيجار خلو شوية في ال moule باش تقلعوا من بعد كي يطيب، باش تجبدوا هذوك les moules. هنا غادي نقطع باش يجيني الشكل تاعه شباب كي نكمل، باش ما يتخسرليش، ما يكونش الشكل تاعه كاع مخسر. نقطع منه ومن حتى نتحصل على شكل يكون مليح، ونديرو كاع الحبات كيف كيف. كاع الحبات نديروهم نفس الحجم. شوفوا انا خليت باش من بعد نجبد هادوك les moules ونزيرهم غاية. وهيا كملت الحبات تاعي، ونكمل كاع مع الحبات الاخرين. كي تكونوا ديروا شوية فرينه باش ما يتلصق لكمش، وديروا papier cuisson خير، حلوا في ال papier cuisson تساعدكم في الخدمة. كملت كاع مع الحبات تاوعي، غادي ندخلهم يطيبوا من التحت حتى يطيب، وشعلوا ليهم غير شوية من الفوق. هنا طابوا الحبات تاوعي، نخليهم حتى يبردوا غاية ونقلعهم من les moules كيما راكم تشوفوا. ما تدوروش les moules خاطر كي تدوروا يتفتوا لكم، وما تزيروش على les moules، لا زيرتوا عليهم غادي يخسروا، ومن بعد كي تجوا تخدموا بيهم يفتوا لكم. وكاين des fois يتفتوا لكم حبات، بصح كون تعرفوا كي تخدموا ما يتفتوا لكم حتى حبات. هو شوية واعر في الخدمة تاعه. ها هما الحبات تاوعي وجدوا، وجدتهم، نخلوهم حتى يبردوا ويقبضوا رواحهم، وتنجموا تعمروهم الوقت اللي تبغوه. هنا غادي نعمرهم ب crunch تاع المرجان، راه يتباع بالميزان. كيما هنا شريت قد 60,000 غادي نعمر بيها، ويتباع بالبيدو بالك راكم تعرفوه. نعمر كاع، و surtout عمرو من الجناب باش كي ديروا الشوكولا يقعد لكم تاني الشكل تاعه شباب. تقدروا تبدلوا الحشو وديروا chocolat à tartiner ولا حشو واحد اخر، ما ديروش غير la chantilly تخسر. هنا ذوبت الشوكولا، زدت لها شوية زيت ونكلاصي الحبة تاعي، وندير لها في الجهة الاخرى papier aluminium ولا papier fin، مهم باش يجيكم هذاك التخربيش. وهنا جبت ال moule تاع transfert تاع العيد. وخدمته ونديروه في congélateur حتى يجمد، ونقلعوهم ونديكورو بيهم. تقدو هنا ديروا papier film ولا papier aluminium. كي نقلعو هنا ال papier aluminium غادي يقعدوا لكم شوية هكا باينين، هذاك اللي يلصق معاهم الومنيوم. غادي نعمرهم ب la poche، نجيب la poche نثقبها ثقبه صغيرة ونعمر هذوك الفراغات، و des fois ما يقعدوا لكم كيما هما. انا بغيت باش نوري لكم. كي وجدوا ونشفوا، جبت la colle alimentaire ولصقت هذيك الورقة الذهبية في الوسط. هذا هو la recette تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم وتعيدوا بالصحه.